السلام عليكم. اي بديت بس شي باش باديه شي باش باديه. خليني نسلم على البنات. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بلاتي السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين؟ مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ غبات عليكم؟ غبره. لكن انا رجعت اون فاس. نعطيكم الاشعه ونعطيكم الطاقه ونعطيكم ديك ابغى كذا بغي. بغيف ما صوبت هاد لاغيغ بلان وما قديت لو بلان وما قديت هاد الدره. هذا من بين الاسباب اللي كانوا ما كيخليونيش نبغي نبان في يوتيوب، هو هاد البريباراسيون. وانا كنبغي نكون عفويه طبيعيه، نكون باش ما كنت كيما معكم في انستغرام كنجيو تنجلس كنهضر عادي بيجامتي بحوايجي الزنقه بحوايجي ديال الدار. هاد لي زانترو ديال اليوتيوب فيهم ان بو دو بروتوكول وانا جو سوي انتي بروتوكول، سورتو كون ملي تكونش عندك الوقت. مازال دابا مع لي كونفينمون عندنا شويه الوقت، مي مالغري زعما جي با ترو درت ان غلوس ان تروك هكا سامبل غير باش ما نبانش صفريته. بغيف قبل ما ندوز للفيديو اللي عزيز عليكم بزاف هي لي برودوي تيرميني جو راشيت او با. بغيت نبارك لكم العواشر اولا، الله يدخل لنا رمضان ان شاء الله بالصحه وبالسلامه. يا ربي يقدرنا العباده وان شاء الله ربي يرفع لنا هذا البلاء. بطبيعه الحال طول هذه الفتره هذه ديال الحجر الصحي لي زانفلونسور الحمد لله تبارك الله وفاو في قضيه ديال التوعيه. وتا انا في انستغرام اللي ما كاينش انستغرام ديال ايمان اونيفير حتى هو كنت كنهضر على هذا السميتو، سورتو كيفاش نبروفيتيو من الحجر الصحي. لان غنجي غير نذكركم بان هذا قضاء الله وقدره، اللي علينا خصنا نديرو هادشي، نديرو اللي علينا بالوقايه، نحميو ريوسنا، نحميو اهالينا، نحميو ونكون عندنا مسؤوليه ضد تجاه نفسنا والاخر وتجاه الوطن. يعني خصنا نديرو داكشي اللي علينا، نديرو الوقايه ونجلسوا في الديور. سورتو نجلسوا في الديور هي ماشي سهله وسبحان الله هاد الجلسه في الدار خلاتنا نستشعروا ابسط النعم البسيطه اللي كانت عندنا، ديال تهزي وتخرجي تمشي تقداي كيف ما قال لك راسك. دابا لا وليتي باش تخرجي تقداي كتضربي الف حساب ولا شي حاجه اللي انكورفي. قبل كانت ان بليزير، دابا ولات ان كوفي كتقول لك نعمي تقاداش لي هادشي ما نخرجش باش نتقدى. استافدوا من هذا الحجر الصحي ان شاء الله. هذه كربه وهذه محنه وان شاء الله موراها غتكون منحه. خصنا من دابا نستافدوا من هذا الحجر الصحي، نديروا واحد الرجوع للذات، الرجوع للنفس، الرجوع للتعامل ديالنا مع الاخر مع الله. نستافدوا من هذا لو فيت اللي جالسين مع اقاربنا مع خوتنا مع نفسنا، نتعلموا هوايات مهارات، ندوروا بديورنا، ندوروا بحالتنا. يعني كاين بزاف ما يدار في هذا الحجر الصحي. مع العسر اليسر ديما كيمشيو هكا مجانبين. ان شاء الله ربي نحتسبوا هذه الجلسه اللي جالسين في الدار وسادين محلاتنا وجالسين بلا خدمه بدون مصدر رزق، نحتسبوا في سبيل الله. وان شاء الله ربي عمره ما كيخيب حتى شي حد. وهذه فتره ديال تنقيه الارض، تنقيه الحسابات، تصفيه بعض الامور، وان شاء الله ربي غيغلبنا على هذا الفيروس لانه جند من جنود الله. وخا يكون الناس كيمكروا الله اكبر الماكرين، وان شاء الله ربي غيغلبنا. ونزل الفيديو هذا الصاك العجيب. ومن بين الاسباب اللي شجعني باش ندير الفيديو، اولا درت لكم صونداج في انستغرام وانتم اللي شجعتوني باش ندير الفيديو، شجعتوني باش نبان. دابا ندير لكم لي صونداج. وشكرا بزاف متابعيني في انستغرام، تما فين كنبين سورتو في هذا الحجر الصحي. باش جلست اكتشفت شحال من حاجه عندي في الدار، دي سوفونير ديال لونفونس. كنت بزاف ديال الاشياء كنا مخبيهم انا وخوتي. اللي بغى يتبع المغامرات ديالو مع القطه ديالي اوريو اللي تابعني في ايمان اونيفير. دونك غنبداو على بركه الله بهاد الخنشه اللي تجمعت هذه مع شحال من سميتو. مي كيما كنقول لكم اي برودوي كنهضر عليه عند الناس فهو رايي الشخصي، على حساب انا، على حساب الجسم ديالي، على حساب البشره ديالي. يا ربي نتهناو هاد لاسيغين يا ربي في القريب العاجل، ويرفع لنا هاد البلاء يا ربي، ويبلغنا رمضان ويفتح لنا ابواب المسجد يا رب. بغيف اون ديزي سي كو هذا كيبقى رايي الشخصي ليا انا، على حسب النوع ديال البشره ديالي، على حسب الجسم ديالي، على حسب الامراض اللي عندي. دونك اللي كنقول لكم هذا الراي كينطبق عليا. ملي ما كنسقطوش عليكم ما تسقطوش عليكم، كيبقى لكم نتوما تاخذوا داك لو برودوي، كتاخذوا الراي ديالنا وكتبحثوا حتى نتوما ديروا البحث ديالكم اون باراليل. راه ما شاء الله الانترنت فيه كل المعلومات وكاين مصادر موثوقه. اول حاجه غنبدا بها هو هذا الشامبوان بيوريفيون ديال طاووس بور الشعر الدهني، زيرو سيليكون بارابين نانا. المهم انا هادو ديما كنشريهم، اللي متبعيني قدام راه عارفينهم. انا حيت عندي الزغبه ميدمه دونك كنستعمل ديما ان شامبو بوريفون. والحمد لله نقصت بزاف من الاستهلاك ديال الشامبو، حيت ان شاء الله دابا بغيت ندير ترانزيسيون باش نبقى نستعمل الغاسول، البودغ شيكاكاي، الافيتا، دوك الاشياء الطبيعيه. وكنستعمل هادو سورتو ملي كنكون دايره ان بان دويل ولا الحنه اللي ما يمكنش نغسلهم دي بودغ. دونك جو راشيت مي ماشي دابا. يعني محبوبي دابا غادي تشوفوا العويجات فوق وجهي كيما دابا عاد عرفتي كتقولي كتبانوا تموتوا عليا بالضحك.
معنا وجهي كله كيتحرك. كاين اللي ما عجبوش داكشي، ولكن مو انا جو سي كوم سا. دونك ساليت هاد الويل زيت ديال الجلد ديال الاستحمام من عند غيتوال. ايه والله دابا كنشوف النعمه اللي كنجيبها من برا دابا، سبحان الود الاحوال. المهم ريحتها زوينه، جو غشات ان شاء الله الا كتاب وسافرنا. زوينه هاد لا مارك غيتوال، سورتو الريحه هي ماشي زعما زوينه من ناحيه فيها شي حاجه زعما ديكستراوردينير في لا كومبوزيسيون، مي كتخليك تسافري. المهم سورتو هاد لاغام لورانج. ساليت هذا خلاص ديما عندي هذا لو دافين لو تيرمال دافين، حيت باش كنغسل وجهي من الكالكير. هذا راه امتى بديت من ديبي ديال 2016 وديما كتشوفوا عندي هذا. انا في ديال لافين لو تيرمال دافين، هذا جو عشاك حيت انا كما كتشوفوا وجهي عندي بشره اتوبيك حساسه جدا جدا جدا. وعندي داء الصدفيه. البنات اللي كانوا سولوني على كيفاش كنتعامل مع داء الصدفيه كنت جاوبتهم في انستغرام. الا مهتمين بفيديو على هذا الموضوع كتبوا لي في خانه الوصف مالي شحال اللي ما قلتهاش في لي كومونتير واش ندير لكم فيديو خاص على داء الصدفيه وعلى الغده الدرقيه. قولوها لي. ساليت هاد شيري بلوسوم جيل دوش ديال بيوتي اديكت، زوين هو كيشبه داكشي ديال بافل بودي ووركس. الله يعفو على هادشي الكيميائي ان شاء الله. الفو دو طون مي او موا كنسالي الستوك اللي عندي باش ديك الساعه نشوف شنو غادي ندير. حيت اولا ندوز للصابون داليق. المكملات الغذائيه ساليت بزاف المكملات الغذائيه البنات. عندي فيديو خاص على المكملات الغذائيه في القناه، وكنبارطاجي معكم هادشي اللي كنشرب في انستغرام. ولكن انا ماشي طبيبه، ماشي نوتريسيونيست. انا سيرت عندي فورماسيون بوليفالونت باراميديكال اللي كتخولني نفهم داكشي اللي كيليق ليا انا، واللي يقدر كيخولني نعرف نقرا الكومبوزيسيون ونعرف نختارها ليا. ولكن نتوما الفتيات ديجا اي حاجه كنهضروا عليها المراه الحامل والمرضع ولا شي واحد عنده شي مرض مزمن، الاستشاره مع الطبيب هذه مفروغ منها. ما تجوش تسوليني واش ناخذ ولا ما ناخذش. ملي كنجي نهضر لكم على ان كومبليمون اليمونتير راه كنهضر على حساب الاحتياجات ديالي، على حساب لي كارونس اللي عندي، على حساب لي زاناليز اللي درت واللي شايفه فيهم النقص اللي عندي كنقلب نعوضو. ولكن بامكانكم تشدوا السميه. مثلا غنهضر لكم على لوختي بيو اللي هي الحريقه والمنافع ديالها عجيبه جدا. غادي تشدوا غادي تمشيو تقراو عليها في جوجل. ما تقوليش لي ايمان اش كتليق، انا حيت عارفه اش كتليق بالنسبه لي، ولكن انت انا ما عارفاش لو سويفي ديالك ولا لو برونوستيك ديالك شنو عندك في الكور ديالك. دونك غتشدي لوختي وغتمشي تقراي عليها. بون انا خديت لوختي على ود شنو، على ود فقر الدم، حيت انا انيميك والحمد لله. وكنمرض عندي المناعه هابطه. لوختي كتطلع المناعه وكتعوض الدم. المهم عجيبه. مي مالوغوزمون دابا هادشي مع الكونفينمون كلشي بح، ودابا ولا كلشي كيتعاطى لهذا الشيء. قبل كنت كنهضر عليه كنقول لكم ديروا دي زاناليز، قلبوا لو لون ديال سميتو ديال العام، ما تخليوش للاخر لحظه. المناعه كتخدم على سنين ماشي في شهرين ولا في شهر. مي حبذا هذا الحجر الصحي بانه غادي يخلينا نبداو عادات جديده، نرجعوا للطبيعه. راه سبحان الله كما قلت لكم هذا الحجر الصحي راه فيه نعم كبيره خصكم غير تقلبوا عليها. دونك لوختي ساليتها لا سبيرولين حتى كنت كناخذها، مي ما كنديرش هادشي بجوج. بحال دابا مثلا هذه غنيه بالكلوروفيل وهذه غنيه بالكلوروفيل، ما غاديش ناخذهم اون ميم طون. حتى ساليت الكور ديالي بالسبيرولين ودرت لوختي موراها. دونك هادو بدا لوختي سبيرولين سوبر فود. وديما خصكم تاخذوها تكون عضويه، تكون فيها هاد لي لابيل هادو دو سيرتيفيكاسيون بانهم يسون بيو. علاش؟ حيت كاين بعض المرات مثلا دوك لي زال ولا لا سبيرولين ولا المورينغا ولا المهم اي نبته الا كتمزروعه في شي بلاصه عامره بلي ميتولوغ بالمعادن الثقيله كتولي كتسمم كثر ما كتنفع. هادو دونك انا سويفي عندي البيو اوميغا 3 جيبه للذات حتى هي كتقوي المناعه تو سكي كارتيلاج ارتيكولاسيون. هذا ستا كومبوزون مهم للذات ديالنا، كيكون في الاشياء الحيوانيه في الحوت ديال في اي مصدر حيواني. وكاين اوميغا 3 مصدر نباتي، ولكن المصدر الحيواني هو اللي مهم جدا اكثر من المصدر النباتي. ساليت الاشواغندا حتى ان كومبليمون اليمونتير كنت درت لكم عليه في انستغرام. دونك تبعوني في انستغرام ايمان اونيفير، راه هو اللي كنحط فيه زعما المعلومه سور لو شون. يوتيوب كنتعطل استسمح نظرا لضيق الوقت، نظرا بعض المرات هاد لونفي ديال اليوتيوب كتمشي نهائيا. نكون وجهكم العزيز والطلبات ديالكم زعما راه ما نديرش هاد الفيديو، ولكن تنقول معزتكم ما كتكون كبيره عندي في قلبي. دونك لاشواغندا هادي عشبه كتليق كتكون ابل دي زادابتوجين، يعني كتقاد لي طو دهرمون في الذات. كان شي حاجه مروبله كتقاد. انا خديتو على ود لو طو دو كورتيزول هرمون لو ستريس في الذات باش نقدر نقاد الغده الدرقيه ديالي. الاشواغندا تقراو عليها ما تسولونيش حتى هو فيها غاسين فيتا
الالوفيرا شي حاجه اللي خصها تكون في لا فارماسي ديالنا ديال الديور ديالنا، مزيانه للحريق، مزيانه للالتهابات، مرطب، انتيسيبتيك، عجيبه الالوفيرا. ولكن خصها كما تقول لكم تكون بيو. راه عندي في القناه فيديو خاص على منافع الالوفيرا. دونك هذه دغاسي فيتا راه عندي انا طابو كبير. ساليت هذا لو شامبوان ايومي، كنت وصلت من لا مارك براسال. صراحه زوين كوم شامبو، ولكن علاش كتقولي ما كاينش فيه السلفات؟ لا راه فيه السلفات، يعني با بيو مي فيه دي برودوي ناتوريل زوينين. عجبني الصراحه، سورتو فيه النيم، وانا عجبني الكوير شوفولو بيسكو عندي بشره دهنيه، جلده دهنيه، دونك جاني زوين صراحه، عجبني انا. ولكن راه فيه السلفات. ساليت عليا ما تسبسع، يعني كيسبسع. ساليت هاد اس او اس كريم هذا مانوس ديال لا مارك سيان، صراحه زوينه. عندكم هاد الكريم البنات لقيتهم عندهم لي الماكياج ولا في الشمال ولا من بعد ان شاء الله ملي تحلوا الحدود تسافروا، خذوا مومو ديال الرجلين، ان بون برودوي ورخيص. ساليت واحد الصابون البلدي بالزيوت الاساسيه ديال تيا ديال لا مارك تيا، زوين هذا كيعجبني صراحه، واخا الثمن ديالو شويه ابيزي مي ان بيغ بونور ملي كدوشي بيه وكتحمي به زوين. ساليت هاد يا سلام، ساليت هاد أشوية ديودورون 24 heures، 99% d'ingrédients d'origine naturelle. الكومبوزيسيون با مال عليها، يعني نقدروا نديرو كم، وريحته زوينه. ولكن باش تقولي افيكاس، شوفوا الحاجه اللي ما فيهاش لا ليموني ما كتكونش افيكاس بزاف، ولكن راه ما يمكنش ناخذ يكون عندنا كلشي. اللهم حمايه شويه والكومبوزيسيون زوينه، ولا ما يكونش العرق والدد ديالنا كناديوها. دونك ديما في الحياه كاين دي شوا افير، يعني سبحان الله. ساليت هاد نوفا اكسبير سيروم بوستر ديال لاسيد هيالورونيك. هذا جو بونس با جو في لاشتي، نبغي نجرب ماركه اخرى. كيدير وقيله 450 درهم ولا اكثر. هو الترطيب ديالو انستونطاني، يعني كيدير لك الترطيب سور لو شون في وجهك، يعني ما تعويش عليه يدوب، حيت ما عارفينش هاد لاسيد هيالورونيك، ما عارفينش لو ديامتر ديالو، لا بلوبار تيكون كبير وما كيدخلش في الجلده. سي بور سا كيكون الترطيب سطحي. وانا 450 درهم باش ندير ترطيب سطحي، جو بريفير ندير انا لاسيد هيالورونيك ديال اون اوتر مارك ونشوف نجربو ديك الساعه نقارن. سي با ان موفي برودوي، ولكن سي با واو، يعني خصني نجرب واحد اخر باش نعرف اسكو سا ميريت لو بري ديالو. دونك انا هكا جو رياج، هكا جو في لا ريفليكسيون ديالي بارابور لهاد لي برودوي الغاليين. مي سي با ان موفي برودوي اي سي با ان توب. ساليت هاد الكوماج دو زون ديال بور سيستيم ديال ايف روشي. هذا كنت هضرت عليه بزاف المرات، كيكون عندي ان توب كيدوز لي شحال، غير في البيريود اللي كيكون جي فيها الحبوب، ولا ملي كتكون الدوره الشهريه كيكون داك الافرازات كنستعملو، ما كنستعملوش كل نهار. حيت الناس اللي جات اللي معايا اللي ما عارفينش، انا عندي بشره جافه، ديزيدراتي و ماتور. ساليت هاد الديماكيون دا كنت وصلت به كادو من عند الفارماسيان ديالي، ديال فيلورغا، ديماكيون ديال العينين دي فازي انريشي، ما عرفتش تخربيقه. هو زوين، ولكن جو با راشتي باسكو فيلورغا بو موا سي شير، مي كان كيمسح لي مزيان. هاد ابتاديرم كريم هيدراتونت بو سيش، هذه الصراحه كتهيدراتي، سي اون بون كريم هيدراتونت، سوف كو انا ريحتها ما عجبتنيش. ريحتها عجبتني بحال راني في كلينيك، بحال فيها ماشي تاع الكول، واش الكريزيل ولا ما عرفت شنو، المهم ريحتها ديرونجاتني. كملتها 66 في شيف. دي دونتيفريس سينيال، هذا كنت لقيتو عند واحد الهري صدق زوين. وهاد التخربيقه ما عجبتنيش، ديال كولغات بالفحم، هذا باقي فيه شويه، ولكن باش ما نعمرش راني الشاكوشه من بعد. هاد الجل نيتوايون ديال غاسين فيتا، بو غراس اي سنسيبل، زيرو سافون زيرو الكول زيرو بارابين زيرو كولورون. انا عجبني هذا فريمون، عجبني واخا بو غراس، ولكن حيت ما فيهش لاكول ما فيهش بارابين ما فيهش كولورون، كيغسل مزيان وكيرطب لي وجهي. والله الا كو دي بونور. 400 ml هذا زوين. ساليت هاد دايلونغ اكستريم بلس 50 بلس، صراحه هذا اون بون ديكوفرت، كنت وصلت به بلا باج دايلونغ، صراحه عجبني. وغادي نعاود نستعملو باسكو زوين. عجبتني البروتيكسيون ديالو، عجبتني حتى سميتو لا توني ديالو في الوجه. كريم كوربوريل ديال البارفان دو سانت ديال هوغو بوس، لو بارفان ولا كريم واعرين واعرين واعرين. هاد لو شامبوان سون سولفات من عند ايف روشي. البنات هاد لي شامبوان سون سولفات راه ما تيرغويوش، يعني الا كنتو مولفين الكشكوشه والرغوه غادي يطلع لكم الدم. مي سي ان برودوي ان بون برودوي كيغسل الشعر مزيان، واخا ما كاينش داك الاسم، بحال باش كتعرفوا حنا مبرمجين، عرفتي العقل ديالنا مبرمج على شحال من حاجه
اللي ماشي هي هذيك منهم هاد الكشكوشه ديال الشامبوانات. الا ما كشكش الشعر كيتبان لك الله راه ما غسلتيش. بورطون الا تري بيان زوين. جو في اشتي سون سولفات. ساليت هذه فاليدا يا فاليدا لا روز موسكي كور ديال 7 جور فيزاج كو ديكولتي. كنت فايته هضرت عليها شحال هادي، ولقيت عندي دي باكي اللي قلت الستوك ديالي قرب يتقاضى ليهم لي دات كواكو الزيت ما غاديش تخسر. بريف ان بون برودوي الغوز موسكي اون جينيرال كنقول لكم البنات ان بون برودوي بور لا بو بور لا ريجينيراسيون ديال لي سيلول بور لي فيرجيتور. عجيبه الغوز موسكي. باش تعرفوا غبرت عليكم بزاف ساليت ان دوزيام اكران سولير بارمي لي زيكرون اللي كيعجبوني هاد بيوديرما 50 بلس. هذا انا شنو كندير البنات عندي كندير ان اكران كنسالي كندير واحد اخر ان اكران وملي ما كنبقاش عارفه شنو كنرجع داك الاولاني اللي عجبني. هادو بارمي لي زيكرون اللي كيعجبوني. ساليت واحد هاي هي الغوز موسكي ديال غاسين فيتا ديك كنديرها للداس ديالي. هذيك اللي كنت نديرها لوجهي وهذيك كنديرها للداس ديالي حتى هي باش تعرفوا الغوز موسكي زوينه. الاشياء اللي عجبوني في هذا الحجر الصحي تهنينا من المكياج. الله يا ربي وجهنا بدا كيتصنت العظام. ساليت هاد الماسكارا ديال اسانس فوليوم زوينه هادي جو عشرت ورخيصه 35 درهم. ساليت هاد كريم جونيس ديال ارومازون كريم زوينه الصراحه كريم نوتر على سيد ديالورونيك إليدرات وناتوريل. ساليت هاد البوم على ليفر ديال نوكس غيف دو ميل. كنت ونوهو بنوكس غيف دو ميل مي مالوغوزمون ni le baume ni le gel nettoyant de visage ils ont changé de texture ils ont changé d'efficacité. تبدل حابه يرجعوا كيف ما كانوا. ساليت واحد الكريون مارون ديال اسانس. انا اسانس كتعجبني كوم مارك ديال مكياج رخيصه وزوينه. واحد الايلاينر ديال لوريال. ساليت هاد ميكسا اكسبرت بو سونسيبل جيل دوش كريم باز نوتر باز لافان حتى هذا زوين ان برودوي كنشريه مره كيكون عندي هكا ستوك ملي كيبجي ملي كيبدا ينشف. وساليت المحشوق ديالي هذا ماك هاد اللي بغى انفيستي الصراحه في دي برودوي كوسميتيك اونتر لوكس اي باشير ماك فريمون زوينين. جربت زعما العكوره ديالهم جربت لي فاراجو ديالهم جربت لي هايلايت ديالهم لي زونتيسيون ديالهم زوينه ماك كوم مارك. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو. نتمنى بانني كنت خفيفه على قلوبكم. ما تبخلوش نتوما مع عليا في الكومونتير تقول لي شنو هما لي برودوي اللي خدمتو بهم عجبوكم. وحبذا دابا نكونوا ندخلوا في الاستهلاك التقليل ديال الاستهلاك في الاقتصاد. دابا الله يستر نتمنى ما تكونش ازمه اقتصاديه ولكن حبذا تقلوا من اي حاجه وتقتصدوا تفادي العواقب لا نعرف ما هي ان شاء الله. وان شاء الله كما كنقول لكم ديما مع اليسر مع العسر يكون اليسر. وربي ما كيكتب شي حاجه الا فيها خير لينا من بعد ان شاء الله. خصنا غير الصبر ونستافدوا ناخذوا هذا الكونفينمون بحال عطله. شحال كنقول بغينا نجلسوا بغينا نرتاحوا بغينا نديروا هذه ما عندناش الوقت. دابا الوقت عندنا راه ما نديروا فيه اللي بغينا ان شاء الله ونستعدوا لرمضان. ما بقى والو. في انستغرام بدينا واحد الحمله اللي نستعدي رمضان الادعيه اللي ندعيو بها اللي عندنا شي دعاء تكتبوا. حابه نتحدوا عاوتاني هذا العام ويدوز رمضان زوين. استخدم هذا رمضان غيكون رمضان سبيسيال مبدل. واخا انا مازال كنتمنى الله بانه يفتح الابواب المساجد ديالو قريبا ان شاء الله. ولكن اوكا ما تفتحاتش ان شاء الله ندوز رمضان كلنا في الديور متحدين وحنا نديروا هكا عباده كل واحد في دارو ويتحمس ان شاء الله كما كنقولوا ديما.